شفت جبل يمكن طير جدا من زمان ما بدي أعرف. ألو هلا شخبارك؟ جبت طيور إن شاء الله؟ إيه في طيور. دابا تجي تعال يلا مع السلامة. اكشن. مين؟ يلا جاي. سلام. عندك طيور؟ في طيور. ايش اسمها؟ شوف هذا شو شوف ما تبي تشتري خلاص. لا هذا هذا 210. لا 220 قلت لك 210. لا عنده ولد. 23 خلاص يلا انقلع. لا كنت خلاص 20 انقلع. خلاص انقلع. اكشن. لا الشتاء لا اوريه صح. ايوه في بيتهم. اكشن. وين خلي استنى في الشتاء. هو يا صديقي قاعد نص جوال هنا. خلي نبدا عاد حطه يولي نبدا. اكشن. استنى في الشتاء عشان اطبخك انت يا والله صديقك. صديقي شوالف الصياد بينهم بالباسطة. وات خلينا نشوف فيلم مرة مبيع قدام محلية مشترية ليه؟ عسى الفكر المداوي لكن سرفاق السحاب الحومي ميلها على حفل ابو برجاس وسر يساري وعدنا بك يلا حياها وبينك حياه والدوم صدات الحبل بتظهر عليها الشمس سماري سحبت السبحه اول ما انسحب عني لذيذ النوم على مرقى يسايس واهسي واسيس افكاري لكن يا مصارع روحي بروحي عشان اليوم لكن قد ظروفي يا فهم الظرف يا الطريق انا حب امدح الممدوح حالف ممدح المذموم ما يقعد راسي الا مدحة الممدوح من طريق وهو جالس في مقام المداير هي فيه له يقوم بامن وامان والوضع اختياري ما هو اجباري لكن وش العذر